الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ما شاء الله. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. الله الله ما شاء الله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. الله الله ما شاء الله سبحان الله. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. الله الله ما شاء الله. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا. آمين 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 يا رب آمين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. الله الله ما شاء الله. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين آمين ما شاء الله يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله ما شاء الله سبحان الله. الله أكبر. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. ما شاء الله. الله تكبير تكبير. الله أكبر ما شاء الله. وقالت هيت لك. الله ما شاء الله سبحان الله. وقالت هيت لك. وقالت هيت لك. سبحان الله.
وقالت هئت لك سبحان الله وقالت هئت لك سبحان الله قال معاذ الله ما شاء الله سبحان الله معاذ الله وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب الله الله ما شاء الله سبحان الله وغلقت الأبواب أبوابا وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هئت لك وقالت هئت لك قال معاذ الله تكبير تكبير نعرة تكبير اللهم بارك في علمك وعملك وعمرك سبحان الله يا شيخ اللهم زد فزد تبارك الله وتعالى سبحان الله سبحان الله يفتح عليك وصدر عليك ما شاء الله وغلقت الأبواب وقالت هيت لك الله ما شاء الله قال معاذ الله سبحان الله وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله ما شاء الله سبحان الله اللهم زد فزد نعرة التكبير نعرة التكبير سبحان الله قاري حبيب الوارث الله أكبر زندباد زندباد إنه ربي أحسن مثواي ما شاء الله إنه لا يفلح الظالمون ما شاء الله وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك
الله زندباد زندباد. الله أكبر ما شاء الله. أحسنت وزينت وأجملت ما شاء الله. صوتك جميل صوتك جميل. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي الله. إنه لا يفلح الظالمون. قال معاذ الله إنه ربي أحسن الله الله الله. أحسن الله. مثواي إنه لا يفلح الظالمون. الله الله. صدقت يا شيخ سبحان الله. صدقت يا شيخ. هذا كلام ربي ذلك الكتاب لا ريب فيه. سبحان الله ما شاء الله. صوتك جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إذا الشمس كورت الله الله. صدقت يا شيخ. وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت الله. وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت الله. وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. سبحان الله سبحان الله. نعرہ التكبير تكبير. سبحان الله. بارك الله في علمك وعملك. تقبل الله تعالى إن شاء الله. الله أكبر.
شيخ الفاتحة في نفس واحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله ما شاء الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله سبحان الله. الله أكبر. اللهم زد فزد يا شيخ. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق. الله. سجلوا القرآن بأصواتكم ما شاء الله. وما أدراك ما الطارق. الله. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. الله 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 ما شاء الله. سبحان الله. أحسنت وزينت وأجملت ما شاء الله. افتح عليك. شرح الله صدرك. آمين يا رب العالمين. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. ما شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. الله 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 ما شاء الله. تقليد الأحرك ما شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله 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 ما شاء الله. نراي التكبير تكبير. سبحان الله. الله أكبر. بارك الله فيك. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق ما شاء الله. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النافثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إن شاء الله. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النافثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله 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 ما شاء الله. سبحان الله. الله أكبر. جزاك الله. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. سبحان الله. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين إياك نعبد. نعم يا شيخ. إياك نعبد وإياك نستعين. الله اهدنا الصراط المستقيم. الله الله ما شاء الله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 ما شاء الله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله الله. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله. الله أكبر الله أكبر. تكبير تكبير ما شاء الله. سبحان الله. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. سبحان الله. سبحان الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. على رسول الله وآله الأطهار. الفاتحة. अल्लाह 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 सुभान अल्लाह। बड़ी मुद्दत में भेजता है साकी ऐसा मस्ताना।